السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة موضوعنا عن لقاح سينوفارم الصيني. عايزين نعرف هل هو فعلا آمن ولا غير آمن، وعايزين نقارن ما بين درجة الأمان بتاعته ما بينه وما بين اللقاحات الأخرى. اللقاح سينوفارم ده بيدي كفاءة حوالي 79% ضد كورونا ذات الأعراض، لكن ممكن يصل إلى فوق 90% أو 100% في الحالات الكورونا الشديدة أو اللي تحتاج إلى الدخول للمستشفى. هذا اللقاح الصيني انتشر في كثير من الدول النامية الأفريقية والأسيوية وأيضا أمريكا الجنوبية، لأن سعره رخيص وفي نفس الوقت التخزين بتاعه سهل، بيتخزن ما بين درجتين مئويتين و8 درجات مئوية في الثلاجة العادية، وبالتالي ده ساعد في انتشار هذا اللقاح في الكثير من الدول. بالنسبة لهذا اللقاح بيتاخد على هيئة جرعتين، نص سنتي كل جرعة في عضلة الكتف، وما بين الجرعتين حوالي من أسبوعين ل4 أسابيع. هذا اللقاح في خلال الفترة اللي تم إعطائه ما سمعناش عن مضاعفات خطيرة. احنا لقينا بس ان هو بيعمل بعض الأعراض البسيطة زي تورم في عضلة الكتف، أو بيحصل نوع من أنواع الألم أو إحمرار، أو ممكن يحصل ارتفاع في درجة الحرارة، أو بيحصل غثيان أو قيء أو حمى أو صداع شديد أو آلام في البطن أو إسهال أو آلام في المفاصل والعضلات. لكن كل هذه الأعراض بتزول في خلال 24 ساعة ل 48 ساعة. في بعض الأحيان بندي لهذا الشخص أقراص باراسيتامول، بتزول هذه الأعراض من أعراض الباراسيتامول. لكن احنا ما سمعناش ان في ناس لا قدر الله توفت من هذا اللقاح، او ما سمعناش ان حصلت مضاعفات خطيرة من هذا اللقاح. طبعا احنا لا ندعي ان هو آمن 100%، لا، مراكز البحث العلمي بتتابع كل الحالات اللي بيحصل منها مضاعفات من لقاح سينوفارم، وفي الاخر احنا هنشوف هل فعلا هل هو آمن ولا غير آمن. بالنسبة للقاحات الأخرى، يعني مثلا لقاح فايزر الأمريكي تسبب في بعض الحالات النادرة اللي هي التهابات في الغشاء الطموري بتاع القلب والتهاب في عضلة القلب، وأيضا تسبب في بعض الحالات النادرة من شلل في العصب السابع بتاع الوجه، وأيضا في بعض الأحيان أدى إلى حساسية شديدة في الجسم. نفس الأعراض تقريبا حصلت في موديرنا. احنا عارفين طبعا ان دول موديرنا وفايزر الاتنين لقاحات امريكي، انتاج امريكي، والاتنين بيعتمدوا في التصنيع على المسنجر ار ان اي. ايضا موديرنا ادى الى ابيكارديتس، يعني التهابات في الغشاء الطاموري والتهاب في عضلة القلب، وايضا ادى الى التهابات في العصب السابع وادى الى شلل في العصب السابع للوجه. طبعا انا عارف ان دي حالات نادرة، لكن احب اقارن ما بين هذه الاعراض وما بين لقاح سينوفارم الصيني. ما حصلش حاجة من الحاجات دي كلها بالنسبة للقاح سينوفارم. ايضا بالنسبة للقاح استرازينكا الانجليزي، هو بيعتمد في التصنيع بتاعه على فيروس اسمه الادينو فيروس، وظهر منه بعض المضاعفات زي جلطات في الأوعية الدموية ونقص في الصفائح الدموية، وبعض الأحيان حصل ارتشاح من الأوعية الدموية،
وأدى إلى هبوط في ضغط الدم. نفس المشكلة دي حصلت في لقاح جونسون أند جونسون الأمريكي، لأنه أيضا بيعتمد على الأدينو فيروسز في التصنيع بتاعه، وأدى أيضا إلى ارتشاح في الأوعية الدموية وجلطات في الأوعية الدموية، وأدى إلى نقص في الصفائح الدموية في بعض الحالات. طبعا الحالات دي تعتبر إلى حد كبير نادرة جدا. وأيضا أدى إلى مرض اسمه جيلان باريه، ده مرض عصبي بيؤدي إلى شلل في العضلات بتاعة الأقدام، وممكن هذا الشلل يصعد لأعلى ويؤدي إلى فشل تنفسي، لكن هذه الحالات تعتبر إلى حد كبير نادرة جدا. لكن أنا بقارن ما بين هذه الأعراض والمضاعفات واللقاح الصيني سينوفارم. طبعا السبب في هذا يرجع إلى طريقة تصنيع لقاح سينوفارم. لقاح سينوفارم تم تصنيعه بطريقة كلاسيكية عادية، زي ما كنا بنصنع زمان التيتانوس، لقاح التيتانوس ولقاح فيروس به الكبدي. هم بياخدوا الفيروس يعملوا له حاجة اسمها inactivation، يعني بيفرغوا محتواه وياخدوا القشرة الخارجية اللي بتحتوي على البروتين الشوكي، وهذه القشرة الخارجية دي بيحقنوها في جسم الإنسان، تتعرف عليها الخلايا الدفاعية اللي اسمها الماكروفاج، والماكروفاج بتعمل نوع من أنواع إثارة لخلايا دفاعية أخرى اسمها تي هيلبر، ودي تعتبر الخلايا الذكية في جسم الإنسان وفي جهاز المناعة. ده بيؤدي إلى استثارة لخلايا نسميها البيتا سيلز، والبيتا سيلز دي تعمل استثارة لخلايا أخرى اسمها البلازما سيلز، اللي هي بتفرز الأجسام المضادة. طبعا كده يبقى احنا حصلنا على الأجسام المضادة ضد فيروس كورونا، ولكن هذا الشخص لما يتعرض لفيروس كورونا الحقيقي هذه الأجسام المضادة تدافع عنه وضد فيروس كورونا الحقيقي. طبعا طريقة التصنيع دي ساعدت إلى حد كبير في إن ما يحصلش المضاعفات اللي بتحصل مع اللقاحات الأخرى زي فايزر أو موديرنا أو أسترازينكا أو جونسون أند جونسون. وبالتالي احنا بنعتبر ان لقاح سينوفارم برغم ان هو كفاءته ما هواش عالية قوي، زي ما قلت لكم الكفاءة بتصل ل 79% بعد الجرعة الثانية، لكن الى حد كبير هو يعتبر آمن بالمقارنة بالمضاعفات اللي بتحصل في اللقاحات الأخرى، وزي ما قلت لكم ده ناتج من طريقة التصنيع بتاعته. أشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.